خاف تقولون حارة. شوفوا يا اخوان، جديد الطاقة الشمسية. يعني اليوم الحرارة نقلت والدي والدينا. وينكم يا اهل الغيرة؟ انتم خلونا مبردات بالجو على الجديد بدون غاز، وداعا للغاز، التكنولوجيا الجديدة. شوف ابويا، لاحظ لا لا لاحظ ابويا، لاحظ تقرا على الشمس وبالايد تنخاط على الشمس. خاف تقولون ما استوت. هذا البيض مالنا. شوفوا اخوان، من يريد نص استاو، اللي يريد نص استاو يبقى بالنابرتي. استوت، وهاي البيضة استوت مع الطاقة الشمسية. يا اخوان، من يريد عين اطبق لنا وبخدمتكم احنا. بيض على الطاقة الشمسية وبدون وش وبدون زفره. عاجل اطلع بالطرمه وخلي الطاوه بالشارع مده 5 دقائق. تحياتي لكم، ابو علي العطواني.